Guys، وصلت هلا على البيت ولقيت شيء مستحيل، يعني اخر شيء ممكن اتوقعه هذا الشيء موجود امامي حاليا، وكثير ضحكني الصراحه. وهلا عرفت شو بعمل المرات الجايه. ما توقعت انه تجيب نتيجه story امبارح، بس ما تتخيلوا فرحني اكثر من الفكره الاصليه. حورجيكم. شوفوا الابداع. كريم شو عامل؟ والله كنت حاط story. شوفوا، اطلبي وتمني الف صح. شفتي؟ Oh my God. المحل ساعدني والله. والله يعني so creative كريم. هلا المره الجايه الله يسترك من ال story اللي بعدها. شوفوا يعني هيك بوكيه نظامي، يعني انتم فاهمين عن شو عم بحكي؟ انا بس فكرت حشوفه على ال social media هذا الشيء، ولكن حاليا بالبيت. Thank you والله كريم، عن جد thank you so much, you made my day. اهلا وسهلا. هلا في اكل منهم؟ إيه، بس شيل. ايه، نشوف كيف حاطينه. يا اليوم اكيد يعني انتم ما بتعرفوني وقت انا بحط الكيليان 3 كيلو وعن جد باكلهم لحالي. يعني حتى كريم بينصدم بيقول لي يعني ما شاء الله بس معدتك وهيك. المهم بس شو ما عاد حطيت ملح، لانه الصراحه يعني كثير سيء الملح، كثير صار ينفخني وهيك ويعمل water retention. هلا ما علينا، المهم قالوا لي شو حط ال next story وعلى شو اعمل له CC. هلا مبدئيا اتوقع حيعمل لي hide على ال story، لانه قال لك الموضوع يعني خلص لبيناها بال generic. هلا بقى شو ال next؟ اعطوني هيك شي فيديوهات غريبه، حدا عامل لحدا surprise، هيك قصص نشتغل فيه شوي.